هات لنشوف. شوفوا مين شرف بعد زمان والله. لا تحمص كتير، بس بدي كم صورة منزلهم من 15 سنة. ايه مزبوط، كله هيك بيحكي بالاول. شو؟ طيب حط ايميلك. طيب. كلمة السر. كلمة السر شو كانت؟ هي مو كلمة السر الصحيحة. يا عمى معناتها هي. لا ما حزرت. طيب هي. غلط، حاول مرة أخرى. شو كانت يا الله؟ أكيد هي معناتها. ولا قربت حتى. لك يلعن. طيب ها. بقيان لك محاولة واحدة يا أما. يا أما شو عم تهدد يعني؟ والله ما بعرف، جرب وشوف. طيب أكيد هي هي. يا الله يا رب. لا غلط. يا الله شو هي؟ اسمعني منيح ولا وشكلين ما بحكي، عندك خيارين. الخيار الاول بتبعت كود على الايميل اللي عم تحاول تفوت منه وبتغير كلمة السر وبتفوت من اول وجديد. الخيار الثاني بتقوم تنقلع من خلقتي وبتحل عني لانه مو ما عندي غيرك انا. طيب بعت لي كود لغير كلمة السر. بعته. تمام وصل. لخلصني اعمل لصق للكود وغير كلمة السر بقى. لك ايه رح الصقه، شبك خلقك براس مناخيرك، طول بالك. ها ها هاي نغير كلمة السر. اكتبها مرة ثانية. هي علينا هسه بدي اكتبها مرة ثانية. طيب خود. ها ها. لك يا بني ادم ما فينك تستخدم كلمة السر القديمة نفسها تبعها. لك شلون نفسها؟ والله ما كتبتها نفسها يا زلمة، لك صار لي ساعة بحاول اتذكر شلون كتبتها نفسها يعني. شكله ماله بني ادم، اسمعوا لا، اذا كنت بني ادم حقيقي ومالك روبوت عن جد، هلا بتقلي بهي الصورة اللي قدامك في 9 مربعات، كم بسكليتة فيهم؟ لك شو هي مربعات وبسكليتات يا زلمة؟ والله مو مبين. طيب 4. 4؟ إيه غلط. هلا بحياة الله لا تلعب بأعصابي، ها مشان الله فوتني على حسابي يا زلمة. هي هي روبوت ما في نقاش، حسابك انحظر. يا الله.